اللهم صل على اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا زهراء يا زهراء علي يا زهراء يا زهراء الزهراء نور من أنوار الله الزهراء وحي من آثار الله الزهراء ما أدراك ما الزهراء الزهراء سر من أسرار الله الزهراء سر من أسرار الله روح اعطیناک است فوق هر ادراج است زهره افلاک است ممدوحه املاک است منصوره بیباک است مادر آب و خاک است ریحانه خواجه لولاک است روز قیامت قیامت میکند بر همه اتمام حجت میکند از دشمنان امیرالمؤمنین والله اعلام براءت میکند والله اعلام براءت میکند اللهم صل علی فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا زهراء يا زهراء علي يا زهراء يا زهراء سل عنها لا يدري ما معناها ما أولاها ربي ما أعطاها سر في سر نور فوق النور سل عن أولاها سل عن أخراها سل عن أولاها سل عن أخراها هل كانت إنسية هل كانت حورية طينتها نورية في قدر مخفية جلت في القدسية راضية مرضية فوق الأغل لا يدرى ما هي سبحان من سواها في العالمين أخفاها سرا في الأشياء لا يبين سبحان من قد أبدى فينا اسمها سرنا فيها في الدنيا مؤمنين سرنا فيها في الدنيا مؤمنين اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا زهراء يا زهراء علي يا زهراء Madhun dedi Taha Kur'an oldu Toprağadın səsləndi can oldu Ya Zəhra bu aləmdə hər kim Dərgah-ı öpdü Səlman oldu Dərgah-ı öpdü Səlman oldu Ey nehzət bidari Xilqətün pərqari ایمانın میاری ey leşker İslamın سرباز علیواری sen başladığın tufan perde eylür alanda edvari zalimler alemde eyledün mesaf hakkı ve erş و فرش eylür اعتراف مرتضا Kəbədir دور Kəbəni her gece gündüz sen eyledün tavaf her gece gündüz sen eyledün tavaf Allahümme salli ala Fatıma ve abiha ve ba'liha ve beniha
والسر المستودع فيها. يا زهرة يا زهرة علي، يا زهرة يا زهرة